شوفوا هاد الفيزان هادو واعرين، ديكوراتهم بصراحة واعر، كاينين في الكحل وكاينين في هاد الخضر الملكي. جبت فيهم بزاف ديال الديزاينات وغادي نشوف نفتح معكم هنايا الاشكال كل شكل ونصوروا معكم. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم دار الأميرة. اليوم إن شاء الله سليعة جديدة كما عودتكم دائما، كاين الجديد. شي حاجة وصلات وشي حاجة إن شاء الله غدا غادي توصل عاود. المهم غنصور معكم السلعة اللي وصلات. نبداو بأول حاجة اللي هي هاد السوبيرة. هادي سوبيرة غزالة واعرة على حساب رمضان. شوفوا فيها هاد رمضان كريم، كل عام وأنتم بخير. كتجي بحال ما هكذا سوبيره ومعها 6 ديال الزليفات، القياس ديالها زوين، فيها الطبيعة هذه بحال ما هكذا. كانت غادي تمشي الزلافه عند الله. نبداوها بالتهراس. السوبيره ديالها تقريبا كتهز 2 لتر. شو الشكل ديالها بحالاش. هذه دايرة 220 درهم، 220 درهم. جاونا هاد اللعيبات هادو ديال كلينيكس، كيجيو بحال ما هكذا، déjà بحال شكل شي كسيوه هكذا، طبقه فوق طبقه. هنا خلاص راه بلاصة كلينيكس من الداخل، وهنا كتجي بحال ما هكذا. déjà شفتو عندي هادوك اللي كيف فيهم دوك les boules، وكاين دابا هاد الشكل هذا في الذهبي. الناس اللي خداو service في الذهبي، نجوى ها هي جات هادي الشكل هذا. الا عجبك نخلي لك فيه وحيده. نجوى غادي تفرج في الفيديو غادي تعرف علاش كنهضر. جاونا هادو دايرين 120 درهم، راهم بديع، وعندهم هاد اللعيبات هادو باش ما يتجرحوش مع الطابله. هادو 120 درهم. جاونا هاد اللعيبات هادو، هاد بحال شكل قويميله صغيرة وهي زاج. هادي راه كطيب فوق البوطه، الصراحة واعرة. شوفوا راه كبيرة، يعني بحال هكا زيادة. الناس اللي يلاه والدين او لا كتبغي مثلا ديري ليه شي حاجة تكون زعما معقمه، وهذا هكا كتعقم زعما بالماء سخون وتكون شي حاجة صحية. كما قلت لكم راه كطيب فوق البوطه، يعني تقدروا طيبوا فيها الخضرة هكا la soupe او لا كما قلت لكم زيادة الوليدات الصغار تقدروا ديروا لهم فيها الحسوه. الكبار حتى هما مثلا تسلقوا فيها شي حاجة هكذا، الخضرة ولا كاين الناس كيطيبوا فيها اندومي، الوجبات السريعة. فنه وراه كطيب، كتحط فوق البوطه، يعني كطيب كتغلي الماء فوق البوطه وكلشي. حتى هذه فن غزاله، شي حاجة qualité ديالها زوينة، وشوفوا الشكل ديالها انيق، فنه بزاف صراحة حمقاتني. تشوفوها زعما على طبيعتها، فيها هاد اللوين هاد الزرق هذا من التحت، شوفوا كي تيبان نصها في الزاجي ونصها في هاد الزرق هذا التحت. واعرة بزاف صراحة زوينة، حتى هي راه توفرت في المحل. كذلك توفر هاد السخان هذا ديال الراف، سخان 120 درهم. حتى هو شي حاجة زوينة، شي حاجة زعما شي حاجة qualité، 2 لتر 2000 واط. هذا كيبقى ب 120 درهم. الناس اللي كانوا وصونا على البلاطويات ديال الخشب ديال البامبو راهم توفروا هادو 3 ديال les pièces، نوعية جيدة، خشب ديال البامبو، يعني واخا يتغسل واخا ما كيأثر عليه والو. هادو كيبقاو ب 170 درهم، 3 pièces، يعني 3 ديال البياسات. صراحة عمليين بزاف وكيلقاو واحد الاقبال كبير وبالزربه كيخرجوا. يعني كانوا 2 بياسات كنتو شفتوهم عندي ب 130 درهم، دابا كاينين هادو 3 البياسات ب 170 درهم. توفرت عندنا هاد البيضة هادي، كنبغي نصورها لكم ولكن راه دايرة بحال شكل المراية. حتى هي راه توفرت في المحل، 24 بياسه، يعني فيها 6 6 6. حتى هي راه متوفرة في المحل. هذه غير الكرتونه ديالتها وهي راه كاينه لداخل، شفتوها. كما قلت لكم 24 بياسه، فيها المعلقات simple، يعني ما فيهم لا زواق لا حتى شي حاجة، فيها معلقات simple. هادو هما المعلقات ديالها، فيها تلقاو فيها 6، راه qualité ديالها واعرة. شوفوا غير السمك ديالها قداش، qualité ديالهم واعرة، شي حاجة qualité نيت غزاله. غتلقاو فيها 6 موس، 6 fourchettes، و6 معلقه كبيرة، و6 معلقه صغيرة. جاونا هاد المبخرات هادو كريستال، حتى هما qualité ديالهم زوينة، كيجيو بحال هكا، يعني تقدروا ديروا معاهم هذاك ال chalumeau وهاد دوك ديال الكريستال، حتى هما ديال البخور، راهم كبارين. شوفوا الشدة ديالهم راهم كبارين زوينين على حساب رمضان، شي حاجة واعرة. شوفوا هاد الفيزان هادو واعرين، ديكورات واعرين بحال شكل اللبيسه هكذا. وعليكم السلام ورحمة الله. شوفوا بحال اش كيجيو فنين غزالين صراحة، حمقوني الشكل ديالهم واعر. كاينين هادو وكاين هاد الكبير هذا كريستال حتى هو، هذا بحال شكل الورد هكا وسط من طبيله ولا في شي coin، حتى هو راه توفر في المحل. عندي هنا شوفوا شحال فيها من موس، هذا وهذا وهادي وجوج ديال الكيسان، وهذا وهذا وهادي وها الكاس الاول زاج، وهاد الجليده ديالته، وهادو ماس زايدين على حساب تركبوهم في هادو، يعني ميتات زايدين. شوفوا شحال من موس. وهذا الكاس الثاني inox، يعني هذا الكاس الثاني شوفوا شحال فيها. هذا يدوي، هذا لا بغيتو تستخدموه، يعني ما بغيتوش مثلا الضوء مقطوع او لا، كتخدموا بهذا هكا بليد، يعني كتخدموا به غير بليد. يعني هذا قطع يدوي، هذا لا بغيتو تقطعوا به يدوي، وهذا ديال الضو خلاص. فيها 4 ديال les vitesses، 3 ايترو، 3 ايترو. كاين فيه هذا وفيه 3 في هادو وفيه 2 في هذا، 2000 واط. ومعاه هاد اللعيبة هذه ديال السيليكون cooking، فيها 4 ديال les vitesses. صراحة الثمن ديالها غزال بزاف، وفيها بزاف ديال الماس. هادو اللي غادي تركبوا فيها بزاف ديال الماس. وجاونا هاد الريماس هادو معلقات صغار، بحال شكل هادوك المعلقات ديال البيضة اللي بغاهم هكا للصفوف، كيجيو بحال هكا فهاد اللعيبة هادي ديالتهم. كيكونوا فيها 6 ديال les pièces، يعني 6 المعلقات، 6 ديال البياسات، كيجيو بحال ما هكذا 6 فهاد اللعيبة هادي ديالتهم. جاونا هاد السوبيرات هادو، هاد الخضر الملكي والذهبي. شوفوا بحالاش هادي راه كبيرة، راه كتهز تقريبا 3 اطرو ولا 3.5، وزليفات حتى هما راهم كبارين بالطبيصلات ديالهم، كيجيو بحال هكا 6 طبيصيل هكذا و6 زليفه. هادو ب 300 درهم، كيجيو 6 6. الشكل ديالهم الصراحة واعر، كاينين في الكحل وكاينين في هاد الخضر الملكي. وخلاص aspirateur اللي déjà كتشوفوها معايا في كل مرة، حتى عاوتاني توفرات. هاد aspirateur هادي راه واعرة البنات صراحة، الثمن ديالها زوين 350 درهم، وشكروها الناس بزاف. يعني الناس اللي كيديو السلعة وكيديوها راه صراحة الله، واحد ال cliente دات فيها 3 البياسات، والله الا دات 3، خدات وحده لماماها وحده ليها وحده لمرات خوها. كما قلت لكم الصراحة راه واعرة بزاف، يعني صدقات زوينة. 1400 واط. الموتور ديالها ما فيهش الصداع بزاف، يعني ما فيهش داك الجهد داك الصداع، ما تندموش عليها صراحة الله. وهذا هو ال service الملكي، شوفوا البنات صراحة واعر. زليفات محترمين يعني كبارين، كيجيو بحال ما هكذا بال service ديالهم، 33 قطعه، يعني راه باقين هنايا. وكاينين زليفاتهم هنا 33 قطعه، شوفوا بحال ما هكذا. شفتوا كيفاش دايرين، كيجيو بحال مع هذا الشكل هذا. وال service ديالهم خلاص 3 القطع، يعني كل واحد كتحطوه قدامه 3 ديال les pièces بحال ما هكذا، والزلافه ديالهم والسوبيره، الشكل ديالهم واعر. السوبيره والمرغايه ديالها حتى هي في نفس ال design، حتى هما زوينين بزاف. هادو كيبقاو ب 700 درهم. جبت فيهم بزاف ديال الديزاينات، وغادي نشوف نفتح معاكم هنايا الاشكال، كل شكل ونصورو معاكم. كاين هاد الشكل هذا عاود حتى هو راه نفس، غير غلبني باش نفتح لكم كلشي من الكرتون، حتى هو راه نفس الشكل. غادي نخلي لكم الصور، كل design غنخلي لكم الصورة ديالو مفتوح. وكاين هاد الشكل هذا، شوفوه في هاد ال bleu roi، فيه هاد البيضو الزرق هكذا والزليفات ديالو. وهذه السوبيره ديالو. وبهكا كنساليو الفيديو ديالنا. ما تنساوناش من الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا. خليت لكم راحة الله، الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.